بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو شانجمون دو بونسمون، كيفية وضع تحضير المستلزمات الضمادات. كيفية وضع تحضير مستلزمات الضمادات، يعني لو شانجمون دو بونسمون، واش لازم كم ماتريال والتكنيك وكل هذا رايحين نذكروه اليوم ان شاء الله في هذا الدرس. On va commencer في اللصون هذا بالماتريال. الماتريال اللي لازمنا نحضروه pour changement de pansement، سواء pansement d'un opéré ولا واحد عنده blessure، ça dépend واش عنده لو مالاد. رايحين عنده لو بونسمون، لازمنا نحضروا الماتريال. الماتريال هذا لازم يكون معقم، لازم يكون نظيف. لو ماتريال كاين لاريكو. On va commencer هنا par l'haricot. L'haricot يا أخي عندنا في الدروس الماضية l'haricot، les gants هم القفازات، boîte de pansement ولا boîte de pince، boîte de pince stérile فيهم les pinces stériles، plateau stérile، un plateau stérile، lame à bistouri، sparadrap، tambour à compresse stérile، le bande à gaz, eau oxygénée, un flacon, bétadine dermique ou sérum salé à 9 pour 1000, voilà 0,9%. ou chariot médical mobile bien sûr فيه الأشياء هذه. plus un ciseau bien sûr في la boîte تاع le pince. هذا لو ماتريال. هنا درنا لكم بعض لو ماتريال هنا كيما لو سيزو، كيما لام à bistouri، كيما ان بانس دو كوشير، كيما بانس دو à disséquer، بوند à gaz. وعندنا هنا ان بتي شون فيه الكومبريس، فيه لو شون، فيه سبارادرا و تو لو نيسيسير. هذوما بعض لو ماتريال اللي قدرنا نحضرهم لكم من الان. اما الان رايحين نرجعوا درك لا تكنيك. لا تكنيك كيفاش رايحين نعملو نيتواياج و بونسمون تاع ان مالاد. اول شيء كيما رانا هدرنا لازم على الممرض او الممرضه لازم غسل اليدين. غسل اليدين بالماء والصابون حاجه معروفه. وكان عنده لو جيل هيدرو الكوليك يعدل لو جيل هيدرو الكوليك. وضع القفاز، لازم يعدل القفاز. لي غون لازم نخدمو افيك دي غون دو بريفيرونس يكونوا دي غون ستيريل. وضع قليل من الكومبريس في البلاطو ستيريل، لازم نعدلو كالكو كومبريس في البلاطو ستيريل. عملية تضميد الجروح، يجب أولا ملاحظة الجرح. أول حاجة رايحين نلاحظوها لازم نلاحظو لابلي تاع المريض. نشوفو لابلي تاع المريض اسك حمراء، اسك روج، اسك لابلي تاعو بيرولونت، فيها لو بو، اسك فيها سيروزيتي لابلي، وش هي الحالة تاع لابلي تاع المريض، اسك نورمال ولا ماهيش نورمال. يجب اولا ملاحظه جرح المريض. اول حاجه واش طلبوا منا لازم نلاحظوا جرح المريض، لابلي تاع المريض لازم نلاحظوها. ثانيا اذا كان الجرح بسيط يجب تنظيفه بالسيروم سالي تاع 9 pour 1000 هذاك باستعمال كومبريس ستيريل، بيان سور افيك دو كومبريس ستيريل وسيروم سالي، ونيتوايو لابلي كي يكون الجرح نظيف، وذلك بطريقة دائرية. بيان سور نعدو لو نيتواياج نعدوه بطريقة دائرية من داخل الجرح إلى خارج الجرح، ماهوش من خارج الجرح إلى داخل الجرح. نبدو بطريقة دائرية من داخل الجرح إلى خارج الجرح دون الرجوع إلى الداخل. لازم نبدو لو نيتواياج من الانتيريور على الاكستيريور، بلا غير ما نرجعوا بعد من الاكستيريور للانتيريور. لا سيفو، لازم نبدو من الانتيريور ونعدو بطريقه دائريه على الاكستيريور افيك دي سيروم صالي. هذه في الحاله اذا كان الجرح يعني نظيف. ثانيا ثم التجفيف.
بالطبع بعد ما نظفنا بالسيروم سالي يعني لابلي نضيفها نجفوها بكمبريس سيك ستيريل بور سيشي لابلي. تنظيف الجرح باستعمال لو اوكسجيني. اون سي جامي هنا بارفوا نقول لابلي تكون شويه بيريلونت ولا يعني فيها القيح ولا تكون فيها لاسيروزيتي ولا كذا. في الحالة هذه الطريقة تتحول نتاع الشونجمون دو بونسمون نيتواياج دو لابلي. لازم ننظفو بالسيروم سالي أولا، ثاني حاجة ننظفو بلو أوكسجيني، لو أوكسجيني افيك دو كومبريس ستيريل بيان سور، وذلك بطريقة دائرية من داخل الجرح إلى خارج الجرح دون الرجوع إلى الجراح ثم تجفيفه. بيان سور باش نعاود ليكم مرة أخرى، كي يكون نظيف الجرح نعدو سيروم سالي وننظفو من بعد بالسيروم سالي نشيحو بكعبة كومبريس ونبدو من داخل الجرح إلى خارج الجرح. كي تكون لابلي انفيكتي نبدو نعدو النيتواياج افيك سيروم سالي، ومن بعد ما نعدو نيتواياج سيروم سالي نشيحوها بكعبة كومبريس، ومن بعد نعدو لوكسيجيني، ومن بعد نشيحو لوكسيجيني هذاك بكعبة كومبريس، ومن بعد سي بوسيبل نعدو دو بيتادين ونشيحو البيتادين هذيك بكعبة كومبريس، وذلك بطريقة دائرية دائما دائرية من داخل الجرح إلى خارج الجرح دون الرجوع إلى الجراح ثم تجفيفه. ومن بعد نشيحو النيتواياج تاعنا هذاك افيك اون كومبريس سيك. تنظيف الجرح بالسيروم ثم تجفيفه. ملاحظة لهنا بعد ما نظفنا بالسيروم بالبيتادين نظفوا الجرح بالسيروم سالي ثم نجفوا لابلي. ملاحظة رمي ضمادات لي كومبريس هذوك اللي استعملناهم هذوك اللي ماهمش نضاف المستعملة في لاريكو، الرمي تاعهم يكون في لاريكو، ووضع الكومبريس ستيريل على جرح ثم نزع القفاز لي غون، سيتادير رايحين نعدلو كالكو كومبريس ستيريل سور لابلي دو مالاد، ثم بعد ما نعدلو الكومبريس في لابلي في الجرح تاع المريض رايحين نحو القفازات هذوما. علاش نحو القفازات؟ رايحين خاطر باش نستعملو سبارادرا، وكان خدمنا بالقفازات بلي غون هذوما عليك سبارادرا راح يحطو فينا سبارادرا، ورايحين نعدو اشكاليه في السبارادرا. دونك بعد ما نعدلو الكومبريس في لابلي نحو القفازات نعدوهم في لاريكو، ونستعملوا في الحاله هذه وضع سبارادرا فوق لو كومبريس هذيك اللي درناها نوضعوا فوقها سبارادرا الموضوعه فوق الجرح، حيث يجب ان تكون السبارادرا اكبر من الكومبريس لتلتصق على الجلد جيدا. لازم سبارادرا تكون اكبر من الكومبريس باش تلتصق السبارادرا هذيك بالجلد جيدا باش الكومبريس من بعد ما تطيحش للمريض. استعمال لبوندا غاز إذ كان ممكن لتثبيت على الجلد جيدا. احيانا تكون عندنا مثلا جرح في الراس لازمنا اون بوند دو فيربو، جرح في اليد لازمنا بوند دو غاز، داكور نعدلو الكومبريس بعد نعدلو بوند دو غاز. كاين دي زوندروا لازمنا نعدلو فيهم لي بوند دو فيربو ولا البوند الاستيك ولا البوند دو غاز بعد ما نعدلو البونسمون. استعمال البوندا غاز إذا كان ممكن للتثبيت على الجلد جيدا. وضع قليل من البيتادين على الجرح في حالة خوف من نزيف دموي. في أخيرا وضع الأشياء أحيانا فوق الكومبريس اللي نعدلوها فوق لابلي، أحيانا نعدلو كالكو بتيت كونتيتي دو بيتادين سور لا كومبريس اللي نعدلوها، ومن بعد نعدلو فوق منها السبارادرا، وهذا en cas de saignement، خاطر en cas de saignement ولا كذا pour éviter la surinfection. في الأشياء الحادة لهنا، الأشياء الحادة مثل لاما بالسوري نعدو في دلو أصفر في واحد البازن صفر ريجي بوكس،
وضع علب وأكياس تغليف أمبالاج في كيس الأسود ساك نوار. وضع الأنسجة أو دم نزيف في كيس وردي رمادي. تنظيف المكان وترتيبه. غسل اليدين بيان سور بعد ما نكملوا نغسلوا يدينا، ثم التجفيف نشيحوا ايدينا. ما ننسوش باللي بعد شانجمون دو بونسمون هذه نتاع المريض، كان المريض الي اليتي راقد عندنا في لوبيتال، رايحين نعدلوا له لا ريفيكسيون دو لي نتاعو، يعني نبدلوا له الدروات نتاعو ونبدلوا له الثياب نتاعو وننسلوه في لي تاعو. وكانوا في الدار كذلك. صوما مقبولا وإفطارا شهيا وذنبا مغفورا. نتمنى من الطلاب أن يستفيدوا من هذا الدرس، وان شاء الله راهو كيما وعدتكم بعد رمضان كان قعدنا حي ان شاء الله عندنا براتيك، باش نعملوا بوكو دو لوسون براتيك دو يوتيوب براتيك. نتمنوا انكم تدعمونا وتشجعونا، تشجعوا القناه، تعدلوا لنا جيم، تعدلوا لنا دي كومونتير، تبروبوزوا علينا كاش ما كاين دروس ولا كاش ما عندكم اقتراحات لينا ماذا بينا. صحة فطوركم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.